السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كنتمنى ان شاء الله الفيديو ديال اليوم نلقاكم في احسن الاحوال يا رب. عواشر مبروكة باش ما تمنيتو ان شاء الله بالصحة والسلامة يا ربي. اليوم ان شاء الله غادي نحضر معكم كيك رولي بطريقة سهلة وسريعة واقتصادية وايضا ناجحة مليون بالمئة، بواحد الكيك اللي كيجي البنات قطني وخفيف جدا، كتجي لذيذة بزاف. بقاو معايا لاخر فيديو باش تشوفوا المقادير وطريقة التحضير. ولا عجبكم الفيديو ما تنساوش الاشتراك في القناة وتفعيل الجرس باش توصلوا بكل ما هو جديد. بالنسبه للمقادير عندي واحد هنا حبات ديال البيض 5. دائما هنا البيض يكون بدرجه حراره المطبخ، ما يكونش البنات بارد بزاف. غادي نضيف ليه قبيصه ديال الملح، وغادي نضيف ليه ايضا هنايا كاس تاع السكر. هنا البنات غادي نضيف من بعد غادي نضيف واحد الساشي ديال فاني، انا نسيت ما ضفتهاش في الاول، نتوما ضيفوها هنايا مع السكر. صافي هنا غنبدا نخلط هنايا هذا البيض جيدا حتى يتبدل لنا اللون ديالو ويولي على شكل كريمه. هنا من بعد ما تبدل لنا لون البيض غناخذ هنايا واحد 6 معالق تاع الزيت عادي، غنبدا نضيف فيه غير بشويه على هذه الطريقه حتى نشكل حتى نتحصلوا على شكل كريمه. بعد ما خلطنا البيض والزيت جيدا صافي كنحصلوا على هذه القهوه. من بعد كناخذ هنايا كاس تاع الدقيق. هنا نحاولوا البنات الدقيق يكون ديال الحلويات، يكون من نوعيه جيده. من بعد غادي نحتاج ليه واحد الكيس تاع الخميره ديال الحلويات. صافي غنبدا نغربل فيه على هذه الطريقه. هنايا كما كتلاحظوا غادي نحتاج هنايا كاس فقط ديال الدقيق، ما غادي يزيدش وما غاديش نقص. صافي من بعد غنبدا نخلط في الخليط ديالي غير بشويه كما كتلاحظوا باش ما ينزلش لينا داك البيض، باش يبقى لينا في نفس القوام ديالو. صافي غنبدا نخلط غير بشويه كما قلت لكم. وهنايا راه كنكون دايره هنايا الفران ضروري يكون مسخنينه من قبل باش هاد الكيك ديالكم ينجح لكم البنات وما يهبطش لكم. هنايا كما كتلاحظوا الخليط ديالي هنايا صباح جاهز. من بعد كناخذ هنايا الطاوه اللي كتدخل في الفران اللي ضفت لها هذا ورق ديال الطبخ اللي دهنتوها البنات بالزيت باش نتفادى ما يلصقش ليا هذا الكيك. صافي غنبدا نخوف هذا الكيك ديالي على هذا الشكل ونحاولوا نهزوا شويه ايدينا باش يدخل ليها داك الهواء. كما قلت لكم راه مسخنه هنايا الفران، كنشعلوا عليه غير من التحت. هنايا تقريبا كتاخذ لي واحد 10 ديال الدقائق، ما كتبقاش بزاف في الفران. نحاولوا ما نخليوهاش تقصاح لينا، الا خليتوا الكيك ديالكم تقصاحت من غتبغيو ترولوها غادي تهرس لكم. هنايا ما تفوتوش 10 دقائق فقط، كنشعلوا عليها من التحت. من بعد نشعل على شويه من الفوق غير تحمر ليا غير من الفوق. صافي هنا من بعد ما طاب لينا الكيك ديالنا كما قلت لكم البنات، نعاود ناكد لكم هنايا راه تقريبا 10 ديال الدقائق اللي احتاجيت انا باش يطيب ليا هنايا. ما تخليوش البنات بزاف باش ما يقصحش لكم. صافي كناخذ هنايا السكر الناعم وغنبدا ندير فيه على هذه الطريقه باش ملي نبدا نرولي فيه ما يلتصقش ليا. هنا نحاولوا البنات نزربوا عليه، ضروري يكون سخون باش الرولي ديالكم يجيكم ناجح ودغيا تلوالينا. صافي كناخذ ايضا هنا واحد ورق ديال الطبخ وغادي نقلب الكيك ديالي على هذا الشكل. صافي غنبدا نحيد فيه غير بشويه باش ما يتخسرش لينا على هذه الطريقه. كما كتلاحظوا راه ملي كندهنوه بالزيت ما كيلتصقش لينا، كيتحيد بكل سهوله. كما كتلاحظوا البنات راه كيجي خفيف جدا. انا هنايا ما غاديش نحتاج باش نسقيه. هنايا اللي كيبغي يكون مسقي بزاف ديروا كاس ديال السكر مع كاس تاع الماء وايضا واحد الدواور ديال الحامض وخليهم يطبخوا لكم شويه فوق البوطه. صافي تيكون السيرو ديالكم واجد. انا هنايا كما قلت لكم راه كيجي خفيف هذا الكيك ديالي، ما غاديش نحتاج نسقيه. صافي هنايا كنرولي على هذه الطريقه وغادي نديرو في الثلاجه حتى يبرد لينا. بالنسبه للكريمه انا عندي هنا الكريمه السائله اللي كتكون على هذا الشكل. هنا اللي عندكم البنات متوفر عندكم هذيك ديال الغبره، ضيفوا الغبره مع واحد الكاس تاع الحليب وخلطوها. انا هنا كنفضل هذه دغيا كطلع ليا، وهنا ضروري الكريمه ديالكم تكون بارده. صافي نبقى انا على هذه الطريقه حتى نطلع هذه الكريمه ديالي.
بالنسبه هنايا انا خديت هاد النكهه ديال الفرامبواز ولا عندكم ديال الفريز ديروا. انا هنا كنخدم باللي متوفر عندي في المنزل، ماشي ضروري ديروا هاد النكهه. الا كان عندكم ديال الفريز ديروها، او تقدروا تعوضوها بدانون ديال الفريز، لكم الاختيار. هنايا من بعد ما برد لينا الرولي ديالنا كما كتلاحظوا راه كيتحيد بكل سهوله وكيجينا خفيف كما قلت لكم البنات. صافي هنايا غنبدا كما قلت لكم، هنا اللي بغى يسقيه راه يقدر يسقيه في هذه المرحله. انايا هنايا غادي نضيف ليه الكريمه اللي وجدت معكم وفيها، غنبدا نسرح فيها. كما كتلاحظوا راه طريقه سهله جدا لاي مبتدئه تقدر ديرو. وهنايا البنات انا كنبغي نبسط عليكم اي حاجه كنديرها مبسطه باش كلشي يقدر يديرها. صافي انا غنبقى على هذه الطريقه. من بعد غنبدا الرولي في الكيك ديالي. هنا من بعد ما كملنا الكريمه حتى من الفوق، غادي ناخذ هنايا فورشيط وغنبدا نشكل فيه على شكل خطوط ديال الشجره على هذه الطريقه. كما كتلاحظوا راه طريقه سهله جدا. هنا بالنسبه للتزيين راه كيبقى لكم البنات الاختيار اللي متوفر عندكم في المنزل ديروا. انا هنا اللي متوفر عندي هو اللي زينت به هذا الكيك ديالي. كناخذ هنايا اللوز ايفيلي، كنكون حمصته شويه في المقلاة، ومن بعد هنا كنبقى نزين فيه على هذه الطريقه. انا كما قلت لكم التزيين كيبقى على حسب الاختيار وعلى حسب الرغبه ديالكم. من بعد هنايا غادي ناخذ واحد الصوص ديال الفرايز او ديال الفرامبواز، وغنبدا نشكل فيهم بهذه الطريقه على شكل خطوط. راه كيجي البنات الشكل ديالها كيجي رائع جدا. من بعد هنايا غادي ندخلها للثلاجه حتى تبرد لينا شويه وتماسك. من بعد غادي نقطعها معكم باش تشوفوا الشكل النهائي ديالها. وهنا كيكون هذا هو الشكل النهائي ديال الكيك رولي اللي حضرت معكم البنات بطريقه سهله ومبسطه جدا. كنتمنى ان شاء الله الفيديو ديال اليوم ينال اعجابكم، ونتلاقاو في وصفه جديده وفيديو جديد ان شاء الله. خليتكم في امان الله وحفظه، والى اللقاء.